المبتدئ ما كيبغيش يواجه راسو. هادو هما حنا المشاكل اللي لقيناهم في المبتدئين بزاف، ما كيواجهش راسو والو، كيحاول دائما. المبتدئين شنو كيحاولوا؟ كيحاولوا يقلبوا فين يلوحوا التفكير ديالو كامل على فين من نسبيها، واش نسبيها في الدولة او نسبيها في فيسبوك او نسبيها في اللي دربني او نسبيها في السوق او نسبيها في العائلة او نسبيها. المبتدئ ما عندوش هو اشكال لا في مهارة لا في تكرار، هو عنده اشكال في الدماغ ديالو، اصلا التفكير ديالو غلط، كيقلب غير فين من يسبيها. متفقين؟ لا كذبوا علينا، لا بغاو يوريونا وما وراوناش هادي، لا مخبين علينا شي طريقه، لا ما عطاوناش هادي. ما عندوش هو التفكير واش مهارة ولا بحال هكا. وهو فين غادي خصك تفلتري بعدا فين كتفكر، شنو كتقول مع داك الدماغ عندك، شنو كنقول، واش عندي تكرار او لا عندي المهارة. انا شخصيا فاش يلاه بديت كنقول ما عنديش المهارة، المهارة عندي واحد، شنو خصني ندير؟ التكرار. داكشي علاش كنخدم النهار كامل فاش يلاه بديت. متفقين؟ واحد اخر غادي يجي غادي يقول مثلا انا عندي المهارة سيدي، انا نجار واعر، donc ما غاديش نحتاج انا نبقى ندوي على راسي، déjà درت بزاف ديال الماريوات، درت بزاف ديال البيروات، درت بزاف ديال الامور، donc اشنو غادي ندير؟ انا عندي المهارة هي 10، نقدر ندير غير مرة اشهار وهكا نقدر نقنع الناس بزاف باش انا نقدر نبيع، حيت عنده المهارة، عارف اش غيدير، عارف اش كيدير. donc اشنو قلنا؟ ان الا كان عندك، الا كنت، السؤال اللي خصك تطرحه على راسك، شنو هي الحاجة اللي عندك كثيرة في المجال ديال التجارة الالكترونية؟ واش عندك المهارة كبيرة او لا عندك التكرار كبير؟ كيخص انك تعرف فين هي، فين كنت هي، اين position غادي تكون. الا كنتي هنا، الا كان عندك هذه هي واحد، فهنايا غادي خصك تزيد فيها بزاف، يعني تبدا دير كل نهار. نعطيك مثال، كل نهار نحاول نطلق حملات اعلانية، كل نهار نحاول انني نتعلم شي حاجة جديدة في فيسبوك Ads، كل نهار نحاول نتعلم كيفاش نصوب شي تصويره اللي تقنع الناس، كل نهار نحاول نصوب فيديو اعلاني، كل نهار نحاول نعيط باش نحاول نقنع الناس يشريو من عندي منتج او خدمة، كل نهار نعاود نزيد نشوف الاعتراضات ديال الناس باش نعرف شنو كيفاش نقنعهم، كل نهار نبدا ندير هاد الامور هادو. حيتاش الا كل نهار بديت كندير هاد الامور هادو، كن garantir انه هاد التكرار هذا غادي يخلي المهارة تكون عندي. الحاجة اللي غادي يخلي اش اللي غادي يخلي هذا تكون 10 وهذه 10 باش كتقدر توصل ل 100.